والله أنا معلش يعني سؤالي غريب شوية، واعذروني لأن أعصابي بتبوظ. على أنا كنت مهلك. متزوج زوجة عاشت معايا 48 سنة وشهرين تقريبا. تمام. مثال الأخلاق لم يحدث بيننا وبين بعض أي شيء إطلاقا باللي بنسمعه في التلفزيون. تمام. بعد وفاتها بقى لها 11 شهر ونص تقريبا أبكي يوميا، أبكي في صلاتي، في دعائي لا في ال 34 سجدة أدعو لها كثيرا مع بكاء، وأبكي في قراءة القرآن، وأبكي في دعواتي بعد قراءة القرآن. سؤالي، هل بكائي هذا يؤثر عليها؟ هذه نمرة واحد. نمرة اثنين، هل بكائي أثناء الصلاة يؤثر على صحة الصلاة؟ نمرة ثلاثة، البكاء أيضا في أثناء قراءة القرآن يؤثر على ثوابي في قراءة القرآن؟ وإن أعصابي تعبانة.